تنامي ظاهرة أطفال الشوارع ببلادنا للنواب المحترمين البصير بن عيادة، الحسين بوحسيني، محمد فريكس، مصطفى بودراع، فوزية والكور، وبشرى الخياري، وأحمد ريحاني البوهالي من حزب الجبهة من فريق جبهة القوى الديمقراطية. فلتتفضل أحد السائلات مشكورة. شكرا السيد الرئيس، السيد الوزير، السيدة الوزيرة، إخواني أخواتي البرلمانيين. ظاهرة أطفال الشوارع من الظواهر التي أصبحت أو التي تقلق مجتمعا ككل، خاصة وأن هذه الظاهرة أو أطفال الشوارع أصبحوا يؤتتون أحياء أزقة وشوارع بأكملها، سواء في المدن الصغرى أو في المدن الكبرى. وفي إثارتنا لهذا المشكل معكم السيد الوزير، لطالما تمنينا أن يكون المشكل أيضا قد أثار اهتمام السيدة الوزيرة، قد أثار اهتمام الحكومة أيضا. لذلك نترجى منكم سيدة الوزيرة أجوبة دقيقة. السؤال الأول: ماذا حققته الحكومة في هذا المجال؟ ماذا أيضا هل هناك جرد من طرف الحكومة لعدد هؤلاء الأطفال؟ كم هي وحدات الاستقبال؟ ما هي المؤسسات الاجتماعية بالضبط التي تستقبل هؤلاء الأطفال؟ سيدة الوزيرة، لا ننتظر منكم تسويفات، لا ننتظر منكم استراتيجيات، خاصة وأن الحكومة الحالية على مشارف نهايتها. وشكرا. الكلمة للسيدة الوزيرة. سيد الرئيس، بسم الله الرحمن الرحيم. السيد الرئيس، سيدات النائبات، السادة النواب، إذن أود أن أشير جوابا على سؤالكم، أن أشير إلى أن خطة العمل الوطنية للعشرية 2005-2006-2015 حظيت فيها فئة الأطفال في وضعية الشارع بعناية خاصة، باعتبارها فئات معرضة أكثر من غيرها للعنف والاستغلال والانحراف والحرمان من الرعاية الأسرية. وتفعيلا لمقتضيات هذه الخطة وضعنا مجموعة من البرامج المندمجة والمتكاملة، برامج وليست استراتيجيات فقط. أريد أن أذكر البعض منها، الأهم منها. أولا، البرنامج الوطني إدماج الذي يستهدف إعادة إدماج الأطفال في وضعية الشارع. إعادة الإدماج هو الأساس وليس مراكز الاستقبال، لأن مكان الأطفال هي الأسرة. يهدف أولا هذا البرنامج إلى إعادة الإدماج بالوسط الأسري، وهذا البرنامج يعتمد على تطوير الشراكة مع النسيج الجمعوي في هذا المجال. هذا المشروع يهم في مرحلة أولى مدن الدار البيضاء والرباط وسلا والمحمدية وطنجة وتطوان مراكش فاس، وهي المدن التي تعرف انتشارا أكبر لهذه الظاهرة. ثانيا، تم إطلاق إحداث وحدات لحماية الطفولة ب5 مدن كبرى لأن تعمم إلى جميع المدن. هذه الوحدات ستوفر مجموعة من الخدمات كالاستماع والدعم النفسي والتدخل لتتبع لحالات الأطفال ضحايا العنف والأذى والاستغلال بكل أشكاله. وهذه الفئة من الأطفال التي تعاني من العنف والاستغلال هي التي تشكل أكبر نسبة أطفال الشوارع. ثالثا، يتعلق الأمر بالتجربة النموذجية للإسعاف الاجتماعي المتنقل لسامي سوسيال بمدينة الدار البيضاء، والتي تستهدف الأشخاص في وضعية الشارع وعلى الخصوص الأطفال. رابعا، البرنامج الوطني للتكوين لفائدة العاملين مع الأطفال في وضعية الشارع لدعم قدرات العاملين مع الأطفال في وضعية الشارع والمشرفين على تنفيذ برنامج إدماج. شكرا. الكلمة لأحد السائلين والسائلات. شكرا السيدة الوزيرة. السؤال ديالنا في جبهة القوى الديمقراطية موجه إلى الحكومة ككل، ما كنوجهوش إلى الوزارة أو كتاب الدولة المعنية بهذه الشريحة ديال الأطفال من المجتمع. أولا، أغتنم هذه المناسبة باش ننوه بالعمل الجمعيات اللي كيشتغلوا في هذا الميدان، وكنقول اليوم كنا كنتمناو حنا بعدا كجبهة القوى الديمقراطية، وأظن جل البرلمانيين اللي موجودين بما فيهم الوزراء، كنا كنتمناو بأن هذا السؤال اليوم ما نطرحوش. علاش ما نطرحوش؟
لأن التصريح الحكومي في الأول كان تصريح اجتماعي، وهاد الشريحة هي ما كتيراش بزاف. كنا كنتمناو باش اليوم الوزارة المعنية، ومني كنقول الوزارة المعنية أقول الحكومة اليوم، كنت كنتمناو تقول بأن هاد الشريحة درنا لا ودرنا لا ودرنا لا بالأرقام، ولكن ما نسردوش ونقولوا ها شنو كاين وها شنو كاين وها شنو كاين. كتعرفوا بأن المبادرة الوطنية للتنمية البشرية النجاح ديالها رهين بماذا؟ ورهين أيضا بهذه الشريحة الصغيرة ديال اللي غتكون شباب اليوم، اللي غتكون رجال غد المجتمع. كنا كنتمناو بأن الحكومة، ولكن مع الأسف الشديد نحن على نهاية هذه الولاية التشريعية، وبالتالي على نهاية العمل الحكومي وأطفالنا. أنا كنتأسف، كنت كنتمنى باش أطفال المجتمع المغربي يكونوا بحال الأطفال البرلمانيين الموجودين هنايا. كنت كنتمنى بأن الأطفال كلهم اليوم يكونوا في المدارس. كنا كنتمناو أطفالنا كلهم يوصلوا لكنبغيو كنا كمجتمع مغربي. وشكرا. كنظن كنا كنتمناو انتهى الوقت. انتهى الوقت سيدة النائبة. انتهى الوقت سيدة النائبة. انتهى الوقت. الكلمة للسيدة الوزيرة. أريد فقط السيدة النائبة أن أؤكد لكم أن الحكومة كلها معبأة من خلال البرامج التي قلتها بعد قليل، ولكن أظن أن مع الأسف أن السيدة النائبة ما استمعتش حينما قلت ما هي البرامج الفعلية واللي هي كاينة الآن على أرض الواقع باش نتخلصوا على هذه الظاهرة. مع الأسف ما بقاش الوقت باش نعاود نقرأ ونجيب البرامج الفعالة والفاعلة باش نشوفوا على أن قمنا بأن الحكومة قامت بالواجب ديالها. مع الأسف.